تخيل معي هذه القصة. 2 من الشباب يتشاجرون، في يد الأول خنجر، فرآهم أحد الشباب فأراد الخير وأراد أن يفرق بينهما. قبل أن يأتي وضع الأول الخنجر في صدر ذلك الشاب حتى أرداه قتيلا. أخذ الرجل فاعل الخير يمسك الشاب وتارة ينظر إلى الشاب القاتل الهارب في منظر محزن وفي منظر يوحي بالقلق والتوتر. هل هو يركض لذلك الشاب القاتل حتى يعرف من هو، أم يتوقف حتى يساعد هذا؟ يموت ذلك الشاب. لحظات تأتي الشرطة، ثم يتهم هذا الشاب فاعل الخير أنه هو القاتل. يحدثهم: صدقوني لست أنا القاتل، كل الأدلة أنك أنت القاتل، الدم في يدك، الخنجر قد لمسته. لبث هذا الشاب في السجن سنوات وهو مظلوم. وفي يوم من الأيام يأتون: فلان ابن فلان، نعم أنا فلان ابن فلان، استعد اليوم وبعد ساعات سيقطع رأسك وسيأتي حكم الله القصاص. ثم ينطلقون به إلى الساحة، ثم يقرأ ذلك الشيخ البيان العظيم، وإذ بصارخ يقول وقائل يقول: توقفوا يا شيخ، توقف أيها السياف، توقف. الشاب الذي محكوم به الإعدام متوتر قلق، أيصدق أم يكذب؟ قال: يا شيخ والله ليس هو القاتل، إن القاتل أخي فلان. أسألك بالله يا من تسمعني، وأسألك بالله يا من تسمعيني، لو كنت مكان هذا الرجل وأنت كنت مكانه، كيف الفرح الذي يلم في صدرك، وكيف السرور أن عتق الله رقبتك من القصاص. هذه القصة أريد أن أقرب لك أخي وأختي الكريمة، إذا هذا فرح أن رقبته كادت أن تقص وفرح بالعتق، فمن باب أولى أن نفرح أن الله يعتق رقابنا من النار، فمن باب أولى أن نفرح أن الله يعتق رقابنا من النار.